سلام، كيف الحال؟ اشتقت لكم. اليوم نتكلم من بغداد واشتريت هذه الألعاب، ستكون ب1000 دينار، دينار، 1000 دينار. هذا اللون الأسود وأخذه ب1000 دينار، هذه ب1000 دينار. لا أعرف بكم، أنا فقط أعرف هذه ب1000 دينار. انظروا إلى هذه القصر، تصعد عليه شالسي، تقدر لأريكم كيف تصعد. نسيت القول، هذا يأتي مع شالسي جديدة، هذا يأتي مع شالسي جديدة، وهذا يأتي مع شالسي جديدة. نجمي كان يلزم، يعني ليش فتحت الكرتونة؟ كان يلزم لازم. شوفوا هاي لكم، وهاي والله خلينا نشوف هاي بيها شي. لا، هاي ما شي، ما بيها شي، ما بيها. المهم هذا القصر تصعد عليه شالسي. هذا هو القصر كله من القصر. خليها هسه اشوفكم اياها اوخرها. هاي الدجاجة بس ما تطلع، هذا يدورها كذا بس ما تطلع. هاي الأدوات ما تطلع. هذا ملح، وهاي محمصة ما أعرف شنو، وهاي قنفة. شوفوا شلون حلوة. أشوف والله أقعد عليها أني. بنات، اليوم إجت بعد ما لبست يعني جراشي وقلادات وكذا، تعرفون يعني ما لبست قلادات، دائما ألبسها تراكي وسوارات، بس هذه بعد ما لبستها، فأشوفكم لاحظت. هاي قنفة، هاي اجت بعلبة واحدة. لحظة، هاي ذني كلهن، ذني الوديات كلهن، والبنات تجي بعدين بعلبة واحدهن، وهاي تشيلسي اجت لعبة، يعني لعبة واحدة. أشوفكم الأخير وليس آخرا، أفتحوا أشوفكم. أول شي نقبض 100، ما أعرف شنو هاي، شبكة، ما أدري شنو هاي، موسيقى، هاي رسائل، بس أنا ما أعرف. okay، شوفوا كلش حلو، بقصص قصص قصص. سهلة والله، أحب هاي الموسيقى. المهم البقية شوفكم واحدة واحدة، هنا 3 لو 4 مرات هيجي. شوفكم كافي، يلا أسوي الموسيقى وأرجع. مرحبا مرحبا مرحبا. شوفوا، bye، لا تنسوا like، comment، subscribe، share، bye، لا تقلد.